بون دوكا نشوفوا ان شاء الله ليفي ميزومير ام. شفنا ليفي اندكتيف، كنا نحكوا على ان بولاريزاسيون تاع ليزون ا بي. هاد لا ليزون غادي تكون بولاريزي بار دي زيليمون الكترونيغاتيف. باغ اكزومبل كان ا بلو الكترونيغاتيف كو لو بي، دونك لي زيليكترون يكونوا بروش لو بي، ونقولوا بلي ا عندها ان اف اندكتيف موان اي اتراكتور. تنحكوا على ان بولاريزاسيون تاع ليزون سيغما. دوكا غادي نحكوا على ليفي ميزومير ولا نحكوا على ان ديبلاسمون دي زيليكترون بي تاع ان دوبل ليزون ولا ان تاع ان دوبلي ليبر. قلنا بي دوبل ليزون، قلنا ان دوبل ليزون فيها سيغما وفيها لا ليزون بي. شكون اللي يديروا لو ديبلاسمون؟ سي لي زيليكترون تاع بي. سيغما ما يديروش ديبلاسمون، يديروا ديبلاسمون سي لي ليزون لي زيليكترون تاع لا ليزون بي. شفنا هاد لو كا كيكون عندنا ا بي ان دوبل ليزون سامبل ليزون مع سي دوبل ليزون مع دي. قلنا اللي يدير لو ديبلاسمون لي زيليكترون ولا ليليكترون لي زيليكترون تاع البي. معناتها هاد لي زيليكترون يجوا هنا، تكون هادي دوبل تولي سامبل، وهادي تكون سامبل تولي دوبل، ومن بعدك هذا يمد للدي دوبل تولي سامبل. وهنايا اللي تخرج من عندها لا فلاش اللي يكون في البوتشان يخسر ان الكترون يولي شارجي بوزيتيفمون، واللي تروح عندها لا فلاش يربح ان الكترون يولي شارجي نيجاتيفمون. سينون في لو كا تاع دوبلي ليبر درنا هاد لو كا تاع دوبلي تاع الاكسجين، قد يكون ازوت تاع ان هيتيرو اتوم. دوبلي يمد للسيغما، الا مد للسيغما خسر ان الكترون يولي شارجي بوزيتيفمون والاكسجين يولي عندها 3 ليزون. وهنايا لا دوبل تمد لهاد ليليمون اللي راه في البوتشان يربح ان الكترون اللي شارجي نيجاتيفمون، وهذه تكون كانت دوب تولي سامبل. دوكا باش نحكوا على ان ايفي ميزومير. وانت نحكوا على ان ايفي ميزومير. ايفي ميزومير، لي زيفي ميزومير. نحكوا على ان ايفي ميزومير الا كنا في ان سيستيم لي 4 سيستيم كونجوغي، باسكو عندنا 4 سيستيم كونجوغي. الا ما كنتش في هاد لي سيستيم كونجوغي ما تنجمش تحكي على ان ايفي ميزومير. اوكي، تحكي على ان ايفي ميزومير الا كنت في ان سيستيم من هاد لي 4 سيستيم كونجوغي. نبدا بلو بروميير سيستيم، ندير لي 4. نحكي على ان سيستيم بي ليزون دوبل سيغما بي. نبدا بهذا السيستم، معناتها اون دوبل تكون مع اون سامبل ومن بعدك اون دوبل. هذا ان سيستيم كونجوغي. في هذا السيستيم كونجوغي نجم نحكي على ان ايفي ميزومير. معناتها كاين ان ديبلاسمون تاع لي زيليكترون بي في هاد لا موليكول. ديبلاسمون قلنا لا دوبل تمد لا سيغما ولا سيغما ولا دوبل هاد بي يمد في البو تاع لا شان، et on obtient هاد لا فورم. هنا هذا خسر، خرجت من عندها لا فلاش خسر ان الكترون بوزيتيفمون، هذا دخلت عندها لا فلاش نيجاتيفمون. اوكي، هذه يسموها اون فورم، ولا نقولوا هادو اونتر كروشي نقولوا عليهم فورم ميزومير. ميزومير، فورم ميزومير، ولا نقولوا forme limite de résonance. forme limite de résonance معناتها إلا عطاك الموليكول قال لك رسم لي فورم ليميت دو ريزونانس خاصك دير لها لي ديبلاسمون. دوك نشوفوهم بعدك. دونك هنا بي سيغما بي. اوكي، هذا سيستيم كونجوغي، بروميير سيستيم كونجوغي. نروح ان اوتر سيستيم كونجوغي اللي نجم يكون بي سيغما بي. بي وانا نقول هذا c'est une case vacante. case vacante. كيف case vacante؟ نديرو اكزومبل. هذه دوبل
سيجما سامبل. ومن بعدك هنايا عندي اون كاز فاكونت. كاز فاكونت شنو نجم تكون كاز فاكونت؟ كاز فاكونت هي لو كاربوكاتيون. قد يكون كاربوكاتيون، نحكوا في البروغرام تاعنا نحكوا على ان كاربوكاتيون. كاز فاكونت اون اسبيس شارجي بوزيتيفمون. لو كا تاع البروغرام تاعنا نحكوا هنا كاربوكاتيون معناتها اون كاز فاكونت. علاه ان كاربوكاتيون مقبله كي شفنا لا ديفينيسيون تاع كاربوكاتيون. ان كاربوكاتيون qui يكون lié مع X يدي les électrons négatifs كي تصرى لا رupture كاربوكاتيون يخسر ان الكترون باسكو كان عنده ان الكترون في اون كاز كي يخسر هذاك الالكترون شي يولي بهاد لا فورم بلس كاز فاكونت بلس معناتها با ديلكترون خسر الالكترون تاعه وكي يخسر الالكترون تاعه تولي عنده اون كاز فاكونت. اوكي اون كاز فاكونت معناتها كي تقول بي نحكوا على اون كاز فاكونت. حنا غادي نحكوا في لو كا تاعنا على ان كاربوكاتيون. نجم نحكي على دوطخ كا مي في لو كا تاعي غادي نحكي على كاربوكاتيون معناتها عندي اون كاز فاكونت. هنايا كاز فاكونت ما عندهاش دي زيليكترون راهي فيد. اوكي شكون معناتها اكسبتي دي زيليكترون معناتها لا فلاش تكون بهذا لو سونس دوبلي يمد لا سيغما et on obtient cette forme. هنا خرجت من عندها لا فلاش يولي شارجي بوزيتيفمون. هذا دخلت عندها لا فلاش كان بوزيتيفمون كان شارجي بوزيتيفمون. كي تدخل عندها لا فلاش قلنا يربح ان الكترون. كي يربح ان الكترون كان بوزيتيف ويربح ان الكترون يولي نوتر. اوكي نتا حاجه بوزيتيف زيد لها حاجه نيجاتيف بلس 1 موان 1 سي زيرو يولي نوتر. بيان سور الا كان نوتر ويربح الكترون يولي نيجاتيفمون، بصح الا كان بوزيتيف ويربح ان الكترون يولي نوتر. دونك هذا دوزيام سيستيم كونجوغي. نروحو للتروازيام سيستيم كونجوغي. سي نقولو بيان سور هنا نحكو تاني تاع لا فورم ليميت دو ريزونانس معناتها فورم ليميت دو ريزونانس يجو اونت كروشي ولا فلاش تجيب هاد لا فورم وتقعد دير لي ترانسفير تاع لي زيليكترون. هنا عندنا ان سول ترانسفير معناتها عندنا اون سول فورم هاد لا فورم. هنا هاد لا فورم. شوفوا التروازيام كا الا كان عندنا سيستيم كونجوغي بي سيغما n. N, c'est un doublet libre. C'est un doublet libre. Exemple. De la molécule pi sigma doublet libre نقولوا هنا عندي OH. هاد دوبلي تاع l'oxygène. هنا دوبلي كنحكي على فورم ايزومير لو دوبلي غادي يمد لا سيغما ولا دوبل تمد لهاد لو كربون. اوكي دوبلي سي ان دونور d'électrons. اوكي معناتها on obtient هاد لا فورم. هنا تولي دوبل خرجت من عندها لا فلاش يولي كان نوتر خرجت من عندها لا فلاش يولي شارجي بوزيتيفمون. هذا دخلت عندها لا فلاش هنا تولي سامبل. هذه دوبليزون تطلع هنا تولي سامبل وهذا دخلت عندها لا فلاش يولي شارجي نيجاتيفمون. on obtient ça. دوبلي قد يكون تانيت ان كاربانيون. كيفاه هنا سيغما دوبل بي سيغما وهنا يكون عندنا ان كاربانيون. معناتها الدوبلي قد يكون ان كاربانيون باسكو الكاربانيون حكينا عليه لو كاربانيون الا كان هنا لي ايغريك والكاربانيون ايغريك يسمح في لي زيليكترون تاعه pour l'atome de carbone on forme un carbanion deux électrons. معناتها ايغريك نقولوا ليثيوم يمد الكربون هذا الالكترون كي تصرى لا رupture on obtient un carbanion. وكربانيون راكم تشوفوا هنايا deux électrons معناتها un doublé deux électrons un doublé. اوكي هنايا معناتها ها الدوبلي تاعي سي لا شارج نيجاتيف تمد لا سيغما ولا دوبل تمد لها الكربون.
كربونيون خسر كان شارجي نيجاتيفمون خسر ان الكترون غادي يخسر ان الكترون شي يولي خسر ان الكترون كان شارجي نيجاتيفمون يخسر ان الكترون يولي نوتر كان عنده موان 1 خسر هذاك كان هذاك الالكترون خسره مده لا سيغما يولي نوتر خسر ان الكترون هو كان عنده ان الكترون اون بلس كي يخسر هذاك الالكترون هاولا الكربون يولي عنده 4 ليزون سامبل يولي نوتر وهذا دخلت عنده لا فلاش يولي شارجي نيجاتيفمون باش ما تخلطوش هنا عندك موليكول نوتر هنا خصني تخرج موليكول نوتر هاي لا هنا زيرو شارج هنا زيرو شارج بلس موان سي زيرو شارج هنا كانت عندك لا موليكول دو ديبار اون شارج نيجاتيف لا موليكول داريفي خصني تلقى فيها اون شارج نيجاتيف كونسيرفاسيون دو شارج اوكي هنا كانت عندي اون شارج بوزيتيف لا موليكول دو ديبار هنا خاص تكون عندها اون شارج بوزيتيف ما نلقاش بلس هنا تان موليكول نوتر بلس موان سي نوتر دونك هذا لو دوزيام سيستيم كونجوغي بون هنا راه نعطيكم غير لي سيستيم كونجوغي مازال كيما نقولوا ومن بعدك ندخلوا في لي زيكزامبل تزيدوا تفهموا بيان هاد لي 4 سيستيم كونجوغي باسكو هنا غير دي زيكزامبل سامبل غير باش نوريكم لا فورم تاع السيستيم بي سيغما بي سيغما ان و لو ديرني سيستيم كونجوغي سي ان كي يكون ان دوبلي سيغما بي هذا لو ديرني معناتها هنا دوبلي وهنا كاز فاكونت اكزومبل دوبلي قاعد ندير ان اش اوكي هاي السيغما دونك ها دوبلي ها الان ها السيغما والكاز فاكونت قاعد نديرها ان كاربوكاتيون بلس هاو الكاربوكاتيون وهنايا نفوت للسيستيم كونجوغي دونك شكون اللي يمد لي زيليكترون اسكو البلوس يمد لي زيليكترون بلوس راه بوفر اون الكترون توجور دوبلي هو اللي يمد لي زيليكترون الان هو اللي يمد لي زيليكترون شارج نيجاتيف كيما هنا الشارج نيجاتيف وراهي هذا الشارج نيجاتيف راهي غير اون الكترون هي اللي تمد لي زيليكترون لو بلوس جامي اللي يمد لي زيليكترون اوكي بلوس راه بوفر معناتها لا فلاش تروح منين تروح من الان لا سيغما معناتها اش تولي عندي هاد لا فورم تولي عندي اون دوبل هنا دونك هنايا كل ان يمد لهاد لا سيغما هاد لو كربون كان عنده اون شارج بوزيتيف كان بوفر اون الكترون كان عندها كيما نقول كان خاصها دي زيليكترون كي تولي هنا دوبل الكربون شحال يولي عنده 4 ليزون اكسبتي ان الكترون يولي نوتر لازوت كيف يولي لازوت خرجت من عندها اون فلاش ان اش بيان سور خرجت من عندها اون فلاش معناتها شحال خسر ان الكترون يولي شارجي بوزيتيفمون نعاود نكسبليكيها ان اش كانت عندها دوبلي تاعه دوبلي فيها 2 الكترون تاعه يروح يبارتيسيبي في اون ليزون مع الكربون لا ليزون توجور تكون فورمي بار 2 الكترون معناتها كي فورمي 2 الكترون واحد الكترون يقعد تاعه اللي راه بارتيسيبي به في لا ليزون والاخر اللي من مده للكربون الكربون شا ولا كربح ان الكترون يولي نوتر وهو معناتها شحال خسر مد ان الكترون للكربون معناتها شحال خسر ان الكترون من هاد لي دو باسكو واحد راه هنا في لا ليزون واحد راه هنا وواحد راه هنا للكربون معناتها خسر هذا اوكي كانوا عنده زوج خسر واحد وقعد له واحد راه في لا ليزون كان بها لازوت يولي شارجي بوزيتيفمون باسكو خسر ان الكترون ونحكي على هاد لا فورم ميزومير ولا فورم ليميت دو ريزونانس دونك هادوما لي 4 سيستيم كونجوغي الا ما كنتش في ان سيستيم من هاد لي 4 ما تنجمش تحكي على ايفي ميزومير باغ اكزومبل الا كنت في هاد لا فورم دوبلي هاد لا فورم اسكو عندي ان سيستيم كونجوغي عندي بي سيغما بي ما كاش لو سيستيم بي سيغما بي دونك با ديفي ميزومير ما تحكيش على ايفي ميزومير ولا هاد لا فورم دوبلي سيغما بي ما كاش لو سيستيم بي سيغما ان
ما كاش هذا لو سيستيم هنا باسكو كاين جوج تاع السيغما ما كاش ترونسفير لو ترونسفير يصرا في هذا لو سيستيم اذا كنا في هذا لو سيستيم ولا في هذا لو سيستيم حنا تاني ما كاش هذا لو سيستيم اوكي با ديفي ميزومير دونك ما نحكيش على افي ميزومير هنا ما نحكيش على افي ميزومير هنا افي ميزومير كي تكون يا في هذا يا في هذا يا في هذا يا في هذا